بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك من بهائك بأبهاه وكل بهائك بهي. اللهم إني أسألك ببهائك كله. اللهم إني أسألك من جلالك بأجله وكل جلالك جليل. اللهم إني أسألك بجلالك كله. اللهم إني أسألك من جمالك بأجمله وكل جمالك جميل. اللهم إني أسألك بجمالك كله. اللهم إني أدعوك كما أمرتني فاستجب لي كما وعدتني. اللهم إني أسألك من عظمتك بأعظمها وكل عظمتك عظيما. اللهم إني أسألك بعظمتك كلها. اللهم إني أسألك من نورك بأنوره وكل نورك نير. اللهم إني أسألك بنورك كله. اللهم إني أسألك من رحمتك بأوسعها وكل رحمتك واسعة. اللهم إني أسألك برحمتك كلها. اللهم إني أدعوك كما أمرتني فاستجب لي كما وعدتني. اللهم إني أسألك من كمالك بأكمله وكل كمالك كامل. اللهم إني أسألك بكمالك كله. اللهم إني أسألك من كلماتك بأتمها وكل كلماتك تامة. اللهم إني أسألك بكلماتك كلها. اللهم إني أسألك من أسمائك بأكبرها وكل أسمائك كبيرة. اللهم إني أسألك بأسمائك كلها. اللهم إني أدعوك كما أمرتني فاستجب لي كما وعدتني. اللهم إني أسألك من عزتك بعزها وكل عزتك عزيزا. اللهم إني أسألك بعزتك كلها. اللهم إني أسألك من مشيتك بأمضاها وكل مشيتك ماضيها. اللهم إني أسألك بمشيتك كلها. اللهم إني أسألك بقدرتك التي استطلت بها على كل شيء وكل قدرتك مستطيلة. اللهم إني أسألك بقدرتك كلها. اللهم إني أدعوك كما أمرتني فاستجب لي كما وعدتني. اللهم إني أسألك من علمك بأنفذه وكل علمك نافذ. اللهم إني أسألك بعلمك كله. اللهم إني أسألك من قولك بأرضاه وكل قولك رضي. اللهم إني أسألك بقولك كله. اللهم إني أسألك من مسائلك بأحبها وكل إليك حبيب. اللهم إني أسألك بمسائلك كلها. اللهم إني أدعوك كما أمرتني فاستجب لي كما وعدتني. اللهم إني أسألك من شرفك بأشرفه وكل شرفك شريف. اللهم إني أسألك بشرفك كله. اللهم إني أسألك من سلطانك بأدومه وكل سلطانك دائم. اللهم إني أسألك بسلطانك كله. اللهم إني أسألك من ملكك بأفخره وكل ملكك فاخر. اللهم إني أسألك بملكك كله. اللهم إني أدعوك كما أمرتني فاستجب لي كما وعدتني. اللهم إني أسألك من علائك بعلاه وكل علائك عال. اللهم إني أسألك بعلائك كله. اللهم إني أسألك من آياتك بعجبها وكل آياتك عجيبة. اللهم إني أسألك بآياتك كلها. اللهم إني أسألك بمنك بأقدمه وكل منك قديم. اللهم إني أسألك بمنك كله. اللهم إني أدعوك كما أمرتني فاستجب لي كما وعدتني. اللهم إني أسألك بما أنت فيه من الشأن والجبروت. اللهم إني أسألك بكل شأن وكل جبروت. اللهم إني أسألك بما تجيبني به حين أسألك يا الله. يا لا إله إلا أنت أسألك ببهاء لا إله إلا أنت. يا لا إله إلا أنت أسألك بجلال لا إله إلا أنت. يا لا إله إلا أنت أسألك بلا إله إلا أنت. اللهم إني أدعوك كما أمرتني فاستجب لي كما وعدتني. اللهم إني أسألك من رزقك بعمه وكل رزقك غام. اللهم إني أسألك برزقك كله. اللهم إني أسألك من عطائك بأهنه وكل عطائك هني.
اللهم إني أسألك بعطائك كله. اللهم إني أسألك من خيرك بعجله وكل خيرك عاجل. اللهم إني أسألك بخيرك كله. اللهم إني أسألك من فضلك بأفضله وكل فضلك فاضل. اللهم إني أسألك بفضلك كله. اللهم إني أدعوك كما أمرتني فاستجب لي كما وعدتني. اللهم صل على محمد وآل محمد وابعثني على الإيمان بك والتصديق برسولك عليه وآله. السلام والولاية لعلي بن أبي طالب والبراءة من عدوه والأيتام والإتمام بالأئمة من آل محمد عليهم السلام. فإني قد رزيت بذلك يا ربي. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى، وصل على محمد في المرسلين. اللهم آت محمد الوسيلة والشرف والفضيلة والدرجة الكبيرة. اللهم صل على محمد وآل محمد وقنعني ما رزقني وبارك لي فيما آتيتني واحفظني في غيبتي وكل غائب هو لي. اللهم صل على محمد وآل محمد وبعثني على الإيمان بك والتصديق برسولك. اللهم صل على محمد وآل محمد وأسألك خير الخير رضوانك والجنة وأعوذ بك من شر الشر سخطك والنار. اللهم صل على محمد وآل محمد واحفظني من كل مصيبة ومن كل بلية ومن كل عقوبة ومن كل فتنة ومن كل بلاء ومن كل شر ومن كل مكروه ومن كل مصيبة ومن كل آفة نزلت أو تنزل من السماء إلى الأرض في هذه الساعة وفي هذه الليلة وفي هذا اليوم وفي هذا الشهر وفي هذه السنة. اللهم صل على محمد وآل محمد واقسم لي من كل سرور ومن كل بهجة ومن كل استقامة ومن كل فرج ومن كل عافية ومن كل سلامة ومن كل كرامة ومن كل رزق واسع حلال طيب ومن كل نعمة ومن كل ساعة نزلت أو تنزل من السماء إلى الأرض في هذه الساعة وفي هذه الليلة وفي هذا اليوم وفي هذا الشهر وفي هذه السنة. اللهم إن كانت ذنوبي قد أخلقت وجهي عندك وحالت بيني وبينك وغيرت الحال عندك فإني أسألك بنور وجهك الذي لا يطفأ وبوجه محمد حبيبك المصطفى وبوجه وليك علي المرتضى وبحق أوليائك الذين انتجبتهم أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تغفر لي ما مضى من ذنوبي وأن تعصمني فيما بقي من عمري وأعوذ بك. اللهم أنا أدعوك اللهم أن أعود في شيء من معاصيك أبدا ما بقيتني حتى تتوفاني وأنا لك مطيع وأنت عني راض وأن تختم لي عملي بأحسنه وتجعل لي ثوابه الجنة وأن تفعل بما أنت أهله. يا أهل التقوى ويا أهل المغفرة صل على محمد وآل محمد وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين.